سلام سلام فتواتين كبرانن أمل العالم تركو نيشان علي بيتساب كمي تخانو كل سلام اكزابيري مسجل بوغني سلامي نسخات كمون ببزال لهمو سلامكم بزح ترف كل اللي بعلت مدة تسفاية انكو عدما نافشان علي بسلام مزاهم نيلو معنتي فيديو نازخوون كعا كم زاتري واللهم تي حدش نقرن هيو واقع نيجازا مسرحي كم نسمينتو حشواز أزأر أمني تندينو كنديني هون زبل كنقرأكم إياه سكعبي دفز آمن خاتكتاتلو بآخرة عدم نشان علي حدش تزهونكم سابسكرايب نبارات زهونكم كعا لايك شر بمقبار نختا براتات عني بتحتنا يلاو لايك شر نتقور لي كابل بنامسكم كيا سنة يتانحيت سنة مكتتال إننا دق عبيت ويو معري قرمي نابزا فيديو مسقارنا حانت حافتيكم زي كتبل حاتي تاتنا نيرا قرم حزي ناي سراميك واقا مالتي سراميك كمي غير كاخامد سراح فيديو ساريحة نيرانا إذا حافتي دومو كم زي كتبل صحيفات اللي بتحتي حامد يزك بورا ويس حاشوا ويس حاشوا الناس سئلكا كف زبهال يمثلن نيرو أي بايزوي زي مفلات حتياتي خاننا جينا نفط فيديو جن حشوا خندي يأكل سمين خندي يأكل كم يجير كان خمس سرح سريح ينير جن رجع بيت ويا معري إنديام مالتيو أبزي كيت أنت كيت تدنا جارو سراميك تنصف كلها من الوقت جزء مسرح سرات مسرات مهدام فينيش نجلا بتعم قليلي بتعم بز خبر انتايو سراميك مسرح مالتي سراميك مسرح بتعم بز حكوتة اللو نايسة سروعة سراميك نخات جورو حدا جزء حدا مول جزاس يهدمكم مالتي ناي سراميكو ناي سراحتنيو ناي حاشو ناي سمينتو بقى حدا جزء يزهد مكاننا سراميك مقدار بتعمي خبيرنا بزحسن حز حفتي زي حمر يزقبور ليلات النيا حمر يزقبور بقى أساس الله بليزريو بقى أسئل سراميكس كف زبال أي خانن سراميك بتعم خباري نخط جزء كافت مخبار بلعب بتعم تنك أزليو نخيس بركة حن سراميك تسير على مالت بزحكي سراي نحن تكاري نزحن تكاري عش كل تشحن قرن طول الله منا حن سراميك تسير على مالت بتعمي كي سرا نصو بتشي خانن نحنت كاري كل تشحن قالن حنت خلاص حسوه اللي كم زود نايت سراميك بتشاي كنا نري بتحت دمو حشوا بيانس نسل السرعة خلاص اسكعمره ونخسرحو حدا بياجي حشوا يزود أكم نالوس حز حشوا بنحس أب كرمتي كنس يبليو أو حقاقين كباريو أنا حدا حشوا نسراميك ودي خلا خمالت نحنت جزا خد من كانس حنت ملت بياجي كانس يتود كان حسوا مالتي سراميك مقبل بتعمي خبيرنا حدا سبقين كم زي حامد دي غير كخوف زبهاليلا كم حدا سب كم غير الله بليزرينا حشوا حامد تبهال أي تحوسان ديام بحمر ميارا حامر كانيش نتحاوسوه ناي منقع بهارات اللونكنياتهم حشوا سمينتك حوسوي سمينتو رمو حامر زبهال يفتن نعرف سمينت حامر ندحر تحاوسوه تولو ناي منقع بهارات اللو أنا حامر تبهال أي تكبران ديام تمندريت وغيركا كوستيركا أيو حشوان سمينتون غيركا زوكع مالتي نا حشوان سمينتون غيركا مجمرة تسمع معه بالانس تقورو كاوخ عني حشوان سمينتون غيركا بالانس مسقور كايو نايت معزو وحلك مسحلخا بلوع الإدو مميسكا سمينتو بيشها بس إسكا بياكا زبهان الله لك كم حفيس نجار عز السنكات ويكا كم حفيس كجاز السنكات أنا بالكادمو تفسه بالعلمو كميسك عني سيراميك بالعلى كوفت بلو ناي سيراميك زلو بروسس بتعمي كبيرنا كم زي مثل حمد بهالي تحوسان بحصيرو مالتيو إننا نايلو ما أنتي عراقا نايجزا مسرحي كنحلف كلنا واقع تندينو كنجمرينا تندينو بعال 16 نحن تفرا بثلاثة شحن شو من تميتد ياو نايسور كبرت أدامين مالتش نايوش تعدك كل خال نسرمون نشتني أنسيو كوخاب على 14 نحن تفرا بثلاثة شحن حدا ميتن 10 تقلتان نحن تفرا بغلت شحن حمش ميتن بعد 10 نحن تفرا بشحن شدش ميتن 50 بعد شومنتن نحن تفرا بشحن كل التميتن مالتيو كوخ عني انكدي كرات حواتي نيبرتكم زي مثل بزحك الناشن وساقم يراخولن زحالف فيديو سومن ديقبر قدم سومن صراحة هو فيديو تمالي سيراخول ያው ትዝክርዎ ተኸንኩም ወሲኸ ደቂ ኣንስትዮ እስካብ ኮሜንት ዝሓፉ ለይ ብዙሕ ኣይመዛዘንኩም ምስ ናይ ቅድሚ ሕዚ ስራሕዎ ማለት ኢና ሕዚ ንሪኦ ከዓኒ ሽቦ እዩ ሽቦ ማለት ስልኪ ማለት እዩ ብካሊእ ቋንቋ 320 ንሓንቲ ኪሎ ሚስማር ቆቢዕ ዘለዎ ናይ ቆርቆሮ መስርሕ ተኮይኑ ንኪሎ 450 ሽቦ እዚ ሚስማር ኮይኑስ ናይ መዋቕር ናይ እዋም ቆቢዕ ዘይብሉ ተኮይኑ ደሞ ብ350 ኣሎ
كاو استاف كعني ناي تندينو كون يخل ناي تندينو همزي كوالن كعبي متى أساسر بستافي يسرح بعال شدش قدري بس حب خنتال نحط جزء ونكيلو كل 180 سئلكم بشر شارع رمو 300 قرش مالتيو كم زي مثل እና ስታፍ በዓል 6 እምበር በዓል 8 ተኮይኑ ኣይግዛእን በዓል 8 ብረት ገዚእኹም በዓልትኹም ትሰርሕዎ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ እቲ ዋና ጉዳይና ናይ ሎማዓንቲ ዋጋ ስሚንቶ እዩ ስሚንቶ ክንደይ እንሄ ንዘሎ እሞ ንኹንታል 2700 እያ ንሃዚ ከተማ ዓድዋ እዩ ካብ ዓድዋ ዝኣ ዘሎ ኮስ ክቐንስ ይኽእል ንኣብነት ሕዘ መቐለ ክቐንስ ይኽእልና 2700 ንኹንታል تا حنت خشة بتشاري خنتال تبهار نزولكمني أي خانتي حنت خشة مالت 5 كيلو كلتي 100 كيلو بحالا مالتي نا كم زي مثل كأو عنين يا حشوايو حشواك و50 شوعة تنشح اسكاب سوسان شح مالتي 50 شوعة ونزلو ونيو 6 شح ونزلو ونيو كم سوو مالتينا من الوقت نيتا مكينة معباي من أسنون كفر عليه خيل تأثر تمساسالي كاب 78 اسكاب 8 شح مالتيو إنها كم زي أتمثل كبرات حواتي إمني حزينة ناي إمني بقام هو قاصر يحلكم نيرية تمساسالي يزولو كاب 3 اسكاب 4 شح مالت 3 شح مالت حزب عدوان دينيخو أفتي طقع عدوا خينس قربا بزح حقات سندحر زيولو بقولك كان نافت أي تودن እና ደግሞ ናይ ትራንስፖርት ይጽኦን ዘሎ ካብኡ ከዓት እምንውን ብዙሕ ጸሊም እምነ ይኮነን ጻዕዳ ነገር እዩ ግን ቆንጆ እዩ ሰብ ንሱ ሓዚ ይጥቀመሉ 30 ሽሕ ካፈላፈል ተኮይን ደግሞ ጸሊም እምኒ 48 ሽሕ ማለት እዩ ተእምነጉን አፈራላይ ንህዎ መንገድ እውን ስለንህዎ ናፍጣ ብኡልክ አከባር ስለዝኾነ ማለት እዩና ከምዚ መስል ደቂ ዓበይቲ ወይ ናይ ብሎኬት ጸጸር 00 ዝበሃል ልሱ ደግሞ እስካብ 75 ሽሕ ማለት እዩ እና ነይሎ ማዓንቲ ቪዲዮና ከምዚ መስል ነይሩ እስካብ ቪዲዮ ፍጻመ ተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስከምኩ እየ ዝዋጋ ዝሰርሐለኹ ንሓሰ ሓደ እዩ ዝኸውን ዘሎ እና ያው ንሓሰ 2 ንሓሰ 3 ምናልባት ካብ ሰሙን ብተመሳሳሊ ዋጋ ክኸውን ይኽእል ብፍላይ ኣብ ሓሸዋ እዩ ክቕንስ ዝኽእል እምበር ስሚንቶ ግን ተቀያያሪ እዩ ተንዲኖ ግን ተመሳሳሊ ንብዙሕ ግዜ ሲጸንሕ እዩ ማለት ተናኣሰ ሓደ ሰሙን ይጸንሕ እዩ ብዙዋጋ እዚ سمينتونا حشوا جن كأير يخل نيلو مع أنت فيديو زي أتمثل نيراس كعبيدي فز أمان استخدات لكمني كابل بنا مسكمكم إياه شير لايك سبسكرايب مقدار ما يترسعوا دعمنا نفتوكم نخبركم سسرنايو باي باي